عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وبخير وأحوالكم طيبة وتكونوا في صحة جيدة، والحمد لله على هاد الشتا. الله يعطينا يا ربي على قد النفع، والله يسر أموركم يا ربي، والله يحقق لكم ما نويتو. جيتكم بواحد الفيديو ديال واحد أخت اللي عالجت الحمد لله. المهم هي كيف غادي تشوفوا في الفيديو غتشوفوا على اننا بدينا المهم داك الشهر، ولكن نظرا للعمل حيت هي خدامه ونظرا انها ساكنة مع ناسها فكيصعب عليها على انها تجلس نيشه للتمارين، فخدينا شوية الوقت. اما normalement راه ما كنفوتوش سيمانه في العلاج، وبدينا وقطعنا وبدينا وقطعنا. المهم والحمد لله في هاد العطلة اللي كانوا شدوا، حيت هي في المهم هي خدامه داكشي ديال التعليم، والحمد لله فاش شدات هاد العطلة حاولنا اننا نخدموا في هاد العطلة، والحمد لله ربي جاب التيسير. وكيف كتشوفوا في الفيديو ها هي كتعاود audio، وها نتوما غتسمعوا كلشي على ودنيكم. واي وحده كتعاني من التشنج المهبلي مالكي مازال مترددة، دخلي عندي الخاص وخدي اول موعد ليك باش انت تعالجي وتشافي، والنمره غتلقايها مثبتة في التعليق اولا غتلقايها في صندوق الوصف. ومرحبا بك حبيبتي. السلام عليكم اختي فاطمة الزهراء، كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ صراحة اليوم انا بغيت نشكرك بزاف، راكي عارفه في هذه العطلة انا تشافيت من التشنج، وقبل العطلة كنت كنجي للحصه ديالي وانا مكتئبه ودماغي كامل مع التشنج، امتى غادي نتهنى منه؟ واليوم ولله الحمد جيت للحصه ديالي بكل فرحه، وكنحس انني حيدت واحد الجبل بحال شي جبل هزاه فوق كتافي وثقيل عليا، وكنحس به رميتو اليوم، والله كنحس به رميتو، وخدمت الحصة ديالي مرتاحة. وصراحة كما قلت لك فاش عقلتي فاش حطيتي داك story وجاوبتك، راه داك النهار دعيت لله سبحانه وتعالى ليلة الخميس كان دعيت، وصبحت الجمعة تلاقيت معاك، ربي جابك ليا بحال درامة الحلال يا اختي. والله الفضل كامل كيرجع ليك من بعد الله سبحانه وتعالى. عرفتي كلامك وانت كتهضري معايا فاش كنكون كندير الحصة ديالي، فاش كنبدا الجلسة يعني كنرتاح واحد الراحة، ربي اللي عالم بها، ربي اللي حاس بيا في ديك اللحظة انني ما عمري ارتحيت ولا استرخيت لديك الدرجة. راه كلشي كيقول لك لا ارتاحي استرخي ديري فعلي، ولكن ماشي بحال الانسان اللي كان معاك وكيوجهك وكيعطيك ديك الراحة، داك الاسترخاء هو كيقدمو لك بحال شي هديه، كيقول لك هاك يا لاله ارتاحي استرخي. ولله الحمد، شكرا لك بزاف، الله لا يخطيك، والله لا يخطيك على كل شيء، حيت واخا نهضر حتى نعيا ما كايناش شي كلمة اللي كتوصف الفضل ديالك عليا والله، وربي بوحدو اللي غادي يقدر يجازيك على هذا العمل، حيت كما قلت لك تهنيت من واحد العذاب النفسي اللي كان، اش غنقول لك، راه انا دماغي كامل ديال اللي درت ما عمر الحياة ديال ليا، ولكن دابا الحمد لله وليت كنقلب غير على ما ندير، حيت الحياة زيانت ليا ولله الحمد. نهار درت العلاج ديالي وفرحت الزوج ديالي وفرحت حتى انايا، هذاك هو النهار الكبير عندي والله. وشكرا بزاف، حيت خليتي واحد الليلة في حياتي اللي عمرها تنسى. عرفتي ديك ليلة العمر اللي كيقولوا يعني ليلة الزواج وكذا، انا صراحة ما دوزتهاش كما بغيت، ولكن نهار تلاقيت معاك وبقينا كنهضروا ووعدتيني ووفيتي بالوعد ديالك وجات ديك الليلة، راه عمري ما ننساها. ديك الليلة راه اش غنقول لك، راه الفرحة والبكا وكلشي تجمع، وكنشكر ربي حيت جابك ودارك في طريقي والله لا يخطيك. شكرا بزاف اختي، ونتمنى تبقاي في هذا ال domaine تعاوني البنات، حيت راه البنات محتاجين ليك والله. كنتمنى تبقاي في هذا ال domaine تعاونيهم، حيت الفضل من بعد الله سبحانه وتعالى كيرجع ليك على الارشادات والتوجيهات ديالك باش البنات مساكن يقدروا يتجاوزوا هذا الخوف وهذا الشيء كامل، حيت كلشي ساهل، ما صعيبة غير البداية والله، غير البداية اللي صعيبة. خدمة وما كنعطيش الوقت للموسعات، ومع ذلك نجحت ولله الحمد.